لساتك مثل ما انت. شو عم تعمل هون انت؟ جيت شوفك. لا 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 مستحيل. هلا؟ شكلك لساتك زعلانة مني. زعلان؟ أنا زعلانة؟ لك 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 أنا بكرهك. مو معقول. مجد. يلا شباب بلحقكم أنا، bye bye bye. شو؟ وينك مجد؟ وينك؟ 3 ساعات عم جرب دقلك خطك مسكر، وينك؟ لا لا شو في؟ صاير شيء؟ ايه صاير. أنا عم جرب دقلك وما عم ترد علي أنا. أنت ملاحظة إنه نحن بنص الطريق وأنت عم تصيحي والعالم عم تطلع علينا؟ منتبهة؟ آخر همي؟ آخر همك؟ تفضلي احكي لي عندك، شرفي عم بسمعك. لا أنت اللي تفضل، أنت اللي تفضل، أنت اللي مغير ما بعرف شو صاير معك. بتختفي فجأة، بتظهر فجأة، خطك ما بترد عليه، هذا غير إنه نص الوقت بضل مسكر، ما في قلقتك أبداً. أنت شو صاير معك؟ في حدا؟ في حدا تاني بحياتك؟ قل لي وجهني، كون صادق معي، كون صريح، في حدا تاني؟ خلص حاج تخبصي، حاج تخبصي، هذا اللي طلع معك؟ معناتها اشرح لي. رح اشرح لك. أنا مخنوق، مخنوق، وإذا بدنا نضل بهي الطريقة ما رح نكمل مع بعض. مخنوق؟ أنا خنقتك؟ هيك بدك تقول؟ لا أنا وياكي ما خرج نكمل. ماني جاهز، أنا ماني جاهز. هلا تذكرت إنك منك جاهز؟ هلا تذكرت إنك منك جاهز؟ أنا قاعدة كل الوقت عم بتعلق فيك، عم بحسلك، أنت ما عملت حساب لمشاعري لأحاسيسي ولا شيء؟ وأنا تعلقت فيكي وحبيتك، بس أنا ماني جاهز للارتباط. أنا ما عم صدق، بكل عين وقحة جاي لعندي تطلع بعيوني وتقلي ما تتجوزي لانا؟ أكثر مرة حبتني بحياتي كلها، حبتني مثل ما أنا تركتها تروح. أنا ما عم بقدر أتخيل حالي إني خسرتك. أنا ما عم سامح حالي. لانا خلينا نعطي بعض فرصة. أنت ما اشتقت لي، أنت بس اشتقت لوحدة تحبك مثلي وتحبك قدي.